بكم أيها الكرام بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. أيها الأحباب، حسن الظن بالله والتفاؤل عبادة من أعظم العبادات الجليلة. فقد أخرج الترمذي من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حسن الظن من حسن العبادة. وما ذلك إلا لأن حسن الظن يدفع الإنسان إلى حسن التوكل، ويعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه، وأن ما أخطأه لم يكن ليصيبه. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام في حديث ابن عباس رضي الله عنه حين أوصاه: واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. لذلك يقول الله تبارك وتعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. يعني كل شيء مكتوب وكل شيء مقدر. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. فهذا يدفع الإنسان إلى التوكل على الله، ويعلم أن حتى المصيبة هي مؤلمة، ما في شك، المصيبة مؤلمة، لكنه يكون عنده رضا وسعادة تامة أن هذا قد قضاه الله وقدره وأن له فيه خير. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. ومن يتأمل حال النبي عليه الصلاة والسلام يجد في حسن ظن وتفاؤل دائم. النبي عليه الصلاة والسلام كان يقول: ويعجبني الفأل، وهو الذي قد لاقى من الشدائد والأهوال والمحن أشدها عليه الصلاة والسلام. النبي عليه الصلاة والسلام تقول له عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، هل مر عليك يوم كان أشد عليك من يوم أحد؟ لأن يوم أحد بالنسبة للنبي عليه الصلاة والسلام وبالنسبة للمسلمين كان يوم استثنائي، لأنه هزم جيش المسلمين بقيادة رسول الله، وشق ذلك على كثير من الصحابة. أنهزم وفينا رسول الله؟ وشج رأسه وكسرت رباعيته وقتل جمع من أصحابه عليه الصلاة والسلام. كان من أحبهم إلى قلبه حمزة بن عبد المطلب عمه. فكانت تظن عائشة رضي الله عنها أن يوم أحد كان أشد يوم على النبي عليه الصلاة والسلام، فقالت: هل مر عليك يوم كان أشد عليك من يوم أحد؟ قال: لقيت من قومك ما لقيت، فخرجت حتى أتيت الطائف وعرضت نفسي على ابن عبد ياليل بن كلال، عرض دعوته عليه الصلاة والسلام عليهم. قال: فلم يجبني إلى ما أردت، وطردوه من الطائف ورموه بالحجارة حتى أدموا قدمه الشريفة صلى الله عليه وسلم. فعاد إلى مكة وهو يقول عليه الصلاة والسلام: فخرجت وأنا مهموم على وجهي ولم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب، تقريبا 46 كيلو من الطائف إلى هذا الموطن، يمشي على قدمه ما شعر بنفسه. قال: ولم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب. لماذا مهموم عليه الصلاة والسلام؟ خرج من مكة يريد النصرة، فذهب إلى الطائف فطردوه عليه الصلاة والسلام، وما استطاع أن يعود إلى مكة، وإنما عاد في جوار مشرك وهو المطعم بن عدي. يقول عليه الصلاة والسلام: وأنا مهموم على وجهي فإذا بسحابة قد أظلتني، فإذا فيها جبريل فسلم علي ثم قال: يا محمد، هذا ملك الجبال قد أرسله الله إليك. قال: فسلم علي ملك الجبال ثم قال: يا محمد، إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك، فإن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين فعلت، لأن أهل مكة بين جبلين، فإن أردت أن أطبقها وانتهى الأمر فعلت. فقال عليه الصلاة والسلام: تأمل هذا الفأل وهذا التوكل وحسن الظن بالله،
وهو في هذا الغم والهم والكرب. قال: دعهم لعل الله يخرج من أصلابهم من يؤمن بالله لا يشرك به شيئا. وكان له عليه الصلاة والسلام ما أراد، فخرج من هؤلاء المشركين من نصروا الإسلام وفتحوا الدنيا وأعلوا كلمة الله. لذلك يقول الله تعالى في الحديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء، إن ظن خيرا فله وإن ظن شرا فله. فالنبي عليه الصلاة والسلام ظن خيرا وتفاءل فكان له ما أراد عليه الصلاة والسلام. أيها الأحباب، حسن الظن لا بد أن يكون مع الإنسان في جميع أحواله وفي كل حال يكون فيها الإنسان، في المصيبة وفي الفرح وفي الحزن وفي الرخاء وفي الشدة. ويتأكد حسن الظن في مواطن كثيرة في حياة المسلم، نذكر منها على سبيل الإجمال. أولا عند الموت. الموت أيها الأحباب لا ينبغي للمؤمن إذا كان في حال الموت أن يكون في حسن ظن. لماذا؟ لأنه إذا كان في حال الموت فهو في إدبار من الدنيا وإقبال على الآخرة، خلاص انقطع من الدنيا. بل إنه إذا كان، يقول الفقهاء، في مرض موته المخوف يحجر عليه من التصرف في أمواله. لماذا؟ هذه الأموال الذي تعب فيها وذهب وأتى وجمع وضيق على نفسه أحيانا، لمن هذه الأموال؟ هذه الورثة، خلاص هذا هو مال شيء. يقول الله تعالى: فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فهو في حال الموت قد خرج من الدنيا. لذلك يقول في الحديث: إذا كان في حال الموت، في حديث البراء بن عازب، يقول: في إدبار من الدنيا وإقبال على الآخرة، حتى أنه يحجر عليه من التصرف في أمواله، وله صدقة ثلث المال، الأصل ما لشيء لكن له الثلث فقط. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله تصدق لكم بثلث أموالكم عند وفاتكم زيادة لكم في أعمالكم. طيب، وبقية المال ما لك شيء، هذا للورثة. يقول الله تعالى: ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. أنت أتيت إلى الدنيا ما معك شيء، يعني من ملك من الدنيا ما شاء خرج منها كما جاء، فهو قد أتى إلى الدنيا وهو لا يملك شيء فيخرج منها كما أتى. فما أمامه في هذه الحال إلا أن يحسن الظن بالله أن يغفر له وأن يتقبله. دخل واثلة بن الأسقع رضي الله عنه وهو من كبار صحابة رسول الله ومعه جمع من الصحابة على يزيد بن الأسود رضي الله عنه وهو في مرض موته. فلما جلسوا بين يديه أخذ يزيد بيد واثلة ومسح بها وجهه وجسده، لأنه قد بايع بها النبي عليه الصلاة والسلام. فقال واثلة: يا يزيد، واحدة أسألك عنها في هذا الموطن، كيف تجد حسن ظنك بالله؟ قال: حسن. قال: أبشر، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء، إن ظن خيرا فله وإن ظن شرا فله. يقول ابن مسعود رضي الله عنه: والذي نفسي بيده ما أحسن أحد الظن بالله إلا أعطاه الله ظنه، ذلك أن الخير بيده سبحانه. أيضا من المواطن التي يتأكد فيها حسن الظن عند الشدائد والكروب والمحن. يقول سفيان الثوري: من لم يعد المصيبة نعمة ففي إيمانه نقص. لماذا؟ لأن المصيبة تدفعه إلى الله. تأمل أنت حال الإنسان إذا مرت به مصيبة ما وجد أحد ساعد فيها أو لم يجد أحد يعينه عليها، تجده يكثر من الاستغفار ويكثر من الصلاة ويكثر من الدعاء ويتحين مواطن الإجابة، وهذا أمر حسن. النبي عليه الصلاة والسلام لما وجد أبا أمامة رضي الله عنه في المسجد قال: يا أبا أمامة، ما لي أراك في المسجد في غير وقت صلاة؟ ما هي عادتك، ليه جيت؟ قال: يا رسول الله، ديون لزمتني وهموم أغمتني. فالإنسان يتفرغ قلبه إذا أصابته المصيبة من كل شيء ويقبل على الله. ما في شك المصيبة مؤلمة وموجعة للإنسان، لكن إذا أحسن الظن بالله وتفاءل بهذه المصيبة فله فيها خير.
ما تدري لعل هذه المصيبة قد رفعك الله بها منزلة لم يبلغها عملك. إن الله إذا كتب لعبد منزلة ثم لم يبلغها بعمله ابتلاه الله حتى يبلغه إياها ثم قبضه إليه. أنت ما تدري، قد يكون الله يحبك فكتب لك منزلة في الجنة، لكن عملك ما بلغك هذه المنزلة، فابتلاك الله بهذه المصيبة لتبلغ هذه المنزلة التي أرادها الله لك. وأخرج الإمام أحمد والبزار قال في الحديث النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله إذا رأى الناس يوم القيامة أهل البلاء في الدنيا تمنوا أنهم كانوا يقرضوا بالمقارض لعظم ما يرونه مما أعده الله لهم من الجزاء. فقد يكون الإنسان عمله ما يبلغ هذه المنزلة التي أرادها الله له، فيبتليه الله بهذه المصائب ليبلغ هذه المنزلة، لأن الله يحبه فأراده في الجنة في منزلة عالية. تأملوا معي في هذه المصيبة وهذه الشدة وهذه المحنة التي مرت بثلاثة من صحابة رسول الله، وهم الثلاثة الذين خلفوا. كعب بن مالك رضي الله عنه كان من الثلاثة الذين خلفوا عن غزوة تبوك عن النبي عليه الصلاة والسلام، فلما جاء النبي من غزوة تبوك أمر بهجرهم بأمر الله، فهجروا 50 يوما، ما أحد يكلمهم ولا يأخذ ولا يعطي معهم ولا يزورهم ولا يزورونه، يمشي في الطرقات ما أحد يكلمه. يقول كعب بن مالك: أما صاحباي فقد قعدا في بيوتهما يبكيان، وأما أنا فقد كنت أجلد القوم وأشبهم، فكنت أخرج أمشي في الطرقات ما أحد يكلمني، وسلم ما يرد عليها أحد السلام، فكنت آتي مسجد رسول الله فأسلم عليه فأراه يحرك شفتيه، فأقول في نفسي ما أدري أرد علي السلام أم لا، وكان يسارقني النظر، فإذا نظرت إليه أعرض عني. يقول: فلما اشتد علي الأمر تسورت جدار أبي قتادة، وكان ابن عمي وأحب الناس إلي. قلت: يا أبا قتادة، هل تعلمني أحب الله ورسوله؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال: فنزلت وأنا أبكي. يقول: فلما كنت في صبيحة اليوم 50 على ظهر بيتي أصلي الفجر، وكنت على الحال التي ذكر الله. ما هي الحالة التي ذكر الله؟ قال: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. الآن خلاص كعب بن مالك يقول: انقطعت بي الحيل كلها وظننت أن لا ملجأ لي من الله إلا إليه. أحسن الظن بالله وأقبل عليه وظن أنه لا نجاة له من هذه المصيبة إلا أن ينجيه الله. قال: وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. ماذا قال الله؟ قال: ثم تاب عليهم ليتوبوا. أنزل الله التوبة. يقول كعب بن مالك: فأتيت مسجد رسول الله بعد أن أتت البشارة، حتى دخلت المسجد، فلما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تعال. قال: فأقبلت حتى جلست بين يديه. قال: يا كعب، أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك. توبة الله عليك. وهو فعلا بشارة عظيمة أن يخلد الله ذكر هذه البشارة في القرآن. لجأ وصدق مع الله فصدق الله معه. لذلك قال كعب بن مالك: يا رسول الله، إن عهدا علي ألا أحدث إلا صدقا ما بقيت. أيضا أيها الأحباب، تأملوا معي حادثة الإفك التي مرت بعائشة رضي الله عنها. حادثة الإفك، أصيب النبي عليه الصلاة والسلام في عرضه، وعائشة وأبو بكر الصديق وهم خير الأمة. مرت هذه الفتنة وهذه المحنة بعائشة. تقول عائشة رضي الله عنها: فمكثت 50 يوما أبكي، فدخل النبي عليه الصلاة والسلام عليها فقال لها أبو بكر: قومي إلى رسول الله. قالت: والله لا أقوم إلا لله ولا ألجأ إلا إلى الله. تقول: فنزل الوحي على رسول الله: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. وهو خير، وإن كان في نظر الإنسان مصيبة، هذه أصيب النبي في عرضه لكنها كانت خير، فقد خلدت توبة عائشة رضي الله عنها في القرآن إلى قيام الساعة.
أيضا من المواطن التي يتأكد فيها حسن الظن عند الفاقة وعند الحاجة. الفقر والدين والغلاء وكل ما يصيب الإنسان من هذه الأمور مؤلمة، وقد استعاذ النبي عليه الصلاة والسلام بالله منها. ولا أظن أن مجلسا من مجالس الناس يمر اليوم إلا ويتكلمون فيه عن الغلاء، ولا لا؟ الأسعار طلعت والأسعار نزلت والأسعار صار فيها. هذه كلها أسباب وهي بيد المسبب سبحانه. فإذا لجأ الإنسان وأحسن الظن بالله وعلم حتى وإن كان هذا الغلاء مؤلم لكن فيه خير للإنسان، أحسن الظن بالله وتوكل عليه. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. فمسألة الرزق محسومة، لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها وأجلها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب. أحسن الظن بالله واعلم أن هذا بيد الله. النبي عليه الصلاة والسلام لما غلت الأسعار في عهده قيل: سعر لنا يا رسول الله. ماذا قال؟ قال: إن الله هو القابض الباسط الرزاق، وإني لأرجو أن ألقى الله وليس أحد يطلبني بمظلمة في مال ولا دم، ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده. فالرزق بيد الله، فالجأ إلى الله واصدق معه. الحديث القدسي يقول الله تبارك وتعالى، وقد أخرجها الإمام مسلم من حديث أبي ذر، قال: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد منهم مسألته ما نقص ذلك من ملكي شيئا إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. الإبرة إذا دخلت البحر وخرجت تأتي بشيء؟ ما تأتي بشيء. فكذلك ملك الله. لذلك يقول الله تعالى: يد الله سحاء ملأى لا تغيضها نفقة. اسأل الله، الجأ إليه، اطلبه. الصحابة كان لو انقطع أحدهم شسع نعله سأل الله، فأنت اسأل الله والجأ إليه. لا تسألن بني آدم حاجة وسل الذي أبوابه لا تحجب، الله يغضب إن تركت سؤاله، وبني آدم حين يسأل يغضب. لا تترك شيء إلا وتسأل. الله تعالى ينزل إلى السماء الدنيا كل ليلة في الثلث الآخر نزولا يليق بجلاله وعظمته سبحانه، ويقول: هل من سائل فأعطيه؟ الجأ إليه واسأله واطلب. أتظن أنك لو كنت مضطرا ولجأت إلى الله في موطن الإجابة وسألته أن يردك؟ أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله؟ سبحانه. الجأ إليه سبحانه واسأله حاجتك واطلبه ما تريد، والله تعالى حيي كريم. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله حيي كريم يستحي من عبده إذا رفع يديه إليه أن يردهما صفرا خائبتين. أيضا من المواطن التي يتأكد فيها حسن الظن بالله عند الدعاء. إذا رفعت يديك إلى الله فاعزم المسألة واعلم أن الله سيجيب دعاءك. الله غني عن عبادتك وعن دعائك وعن كل شيء منك يا بني آدم، لكنه يحب أن تلجأ إليه، يحب أن تسأله. الله يعرف حاجتك ويعرف ضيقك ويعرف ما أنت فيه، لكنه يحب أن يسمع صوتك. وقال: ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: لا يقل أحدكم اللهم اغفر لي إن شئت، اللهم ارحمني إن شئت، ولكن ليعزم المسألة، فإن الله لا مستكره له. إذا رفعت يديك إلى الله فثق بأن الله سيستجيب دعائك. عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: إني لا أحمل هم إجابة الدعاء، الله سيستجيب دعائي، ولكني أحمل هم الدعاء. الجأ إليه لأن الدعاء عبادة، الجأ إليه وأحسن الظن وأخلص في دعائك، هذا الهم. وأما الإجابة
فإن الله سيستجيب لك دعاءك. وللمؤمن مع الدعاء 3 أحوال: إما أن يستجيب الله دعاءه، وإما أن يدفع عنه من الكرب بمقدار ما سأل، وإما أن يدخرها حتى يوافي بها يوم القيامة. وفي كل الأحوال أنت كسبان، إما أن يستجيب لك، وإما أن يدفع عنك كربا، وإما أن تجدها في الميزان يوم القيامة. فأنت المستفيد في كل الأحوال، فالجأ إليه واسأله وادعه سبحانه، واعلم أنه قريب يستجيب دعاءك سبحانه. أيضا من المواطن التي يتأكد فيها حسن الظن ونختم بها عند التوبة. الإنسان من عادته كثير الذنوب والخطايا، وابن آدم خطاء، فإذا وقعت في خطأ وإذا اقترفت شيئا فاستتر بستر الله والجأ إليه وتب. يقول ابن الجوزي رحمه الله، يقول: إذا رأيت الصالحين فلا تظن أنهم بمنأى عن المعاصي والذنوب. حتى الصالحين إذا رأيت الصالحين لا تظن أن ما يقع في الذنوب. قال: لا تظن أنهم بمنأى عن المعاصي والذنوب، ولكن الله جملهم بستره. أسأل الله أن يجملنا وإياكم بستره. لذلك إذا وقع الإنسان في شيء من المعاصي، وكلنا ذاك الرجل، فليلجأ إلى الله بالتوبة، وليحسن الظن بأن الله سيستجيب له وسيقبل توبته. يقول في الحديث القدسي: يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا لأتيتك بقرابها مغفرة. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فإذا وقعت في شيء الجأ إليه وتب إليه وثق به وأحسن الظن به سبحانه، واعلم أن الله سيستجيب لك دعاءك وسيقبل توبتك. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: كان في من كان قبلكم رجلين من بني إسرائيل أخوان، أحدهما عابد والآخر عاصي مسرف على نفسه. قال: فكان ذلك العابد ينصحه فجزع منه يوما فقال: والله لا يغفر الله لفلان. فقال الله: من ذا الذي يتألى علي ألا أغفر لفلان؟ إني قد غفرت له وأحبطت عملك. فإذا وقعت في شيء من الذنوب والمعاصي الجأ إلى الله. في الحديث يقول أبو هريرة وغيره: كنا نعد للنبي عليه الصلاة والسلام في المجلس الواحد يستغفر الله ويتوب إليه أكثر من 100 مرة، وهو النبي عليه الصلاة والسلام. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم لحسن الظن به، وأن يجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.